خليل شهزادة وأمه الأميرة ثيودورا خاتون تاريخياً. في ظلال التاريخ العثماني المبكر، وبين طيات صفحاته التي لم تكشف بالكامل بعد، تكمن قصة أمير ولد في قلب تحالف سياسي هز أركان الأناضول والبلقان. هو الأمير خليل شهزادة، ابن السلطان أورخان غازي والأمير ثيودورا، وحفيد إمبراطور بيزنطة يوحنا السادس، وصهر الإمبراطور يوحنا الخامس، الذي بدأت مسيرتهم في أواخر عهد السلطان أورخان من أجل الصلح بين أعظم دولتين، وانتهت في بداية عهد السلطان مراد الأول نهاية مأساوية وكأنه شيء لم يكن في الحسبان. فما هي القصة؟ بينما يتابع الملايين حول العالم أحداث المسلسل التاريخي المؤسس أورخان، ويعتقد الكثيرون أن أبناء السلطان هم فقط سليمان ومراد وقاسم، وأن زوجاته هن نيلوفر وأسبورغا خاتون، تخبئ الحقيقة التاريخية شخصية مختلفة تماماً، وقصة هي الأكثر غرابة وإثارة في ذلك العصر. قصة الأمير الذي خطف طفلاً على يد قراصنة البحر لتتحول قضية اختطافه إلى أزمة دولية كبرى تدخل فيها أباطرة وسلاطين، وانتهت بكونه أول أمير عثماني يقود تمرداً ضد الدولة، ليصبح من أوائل ضحايا صراعات العرش الدامية بين الإخوة. عزيزي المتابع، استعد لرحلة في أعماق التاريخ المنسي. شاهد الفيديو للنهاية، ولا تنسى الإعجاب والاشتراك في قناتكم، قناة ثقافة قلم التعليمية والثقافية، لتكتشفوا معنا القصة الكاملة التي لم ترويها المسلسلات. والآن نبدأ رحلتنا. لفهم قصة الأمير خليل، يجب أن نعود بالزمن إلى عام 1346 للميلاد. في ذلك الوقت لم تكن العواطف هي من تحرك العروش، بل المصالح والتحالفات السياسية الكبرى. تزوج السلطان أورخان غازي من الأميرة البيزنطية ثيودورا قنطقوز، ابنة الإمبراطور البيزنطي يوحنا السادس قنطقوز. لم يكن هذا الزواج مجرد قصة حب عابرة، بل كان تحالفاً عسكرياً استراتيجياً وضع بموجبه العثمانيون 5000 جندي تحت تصرف الإمبراطور البيزنطي لمساعدته في صراعاته الداخلية المريرة. كانت هذه الخطوة بمثابة إعلان رسمي عن دخول الدولة العثمانية بقوة في عمق السياسة البيزنطية. أقيمت مراسم الزواج الأسطورية في منطقة سيلفري، وسط أجواء من الأبهة والعظمة، ثم جاءت السفن العثمانية ونقلت العروس عبر البحر إلى مدينة بورصة، عاصمة الدولة العثمانية الصاعدة. واللافت في هذه القصة أن ثيودورا بقيت على ديانتها المسيحية بعد الزواج، وكانت تزور عائلتها بين الحين والآخر في القسطنطينية، وسط مراسم رسمية مهيبة تعكس قيمة هذا التحالف المعقد الذي جمع بين التحالف والصراع في آن واحد. وفي عام 1347 ولد ثمرة هذا الزواج، الأمير خليل، الطفل الذي كان ينظر إليه كجسر محتمل يربط بين عالمين ودولتين كبيرتين. لكن هذا الطفل الذي ولد في أجواء الاحتفالات والتحالفات لم يكن يعلم أن حياته ستتحول فجأة إلى مأساة حقيقية وأزمة دولية تهز المنطقة بأكملها. ففي إحدى الرحلات البحرية وهو لا يزال طفلاً صغيراً، وقعت الكارثة الكبرى. ظهرت سفن القراصنة الجنويين فجأة في عرض البحر، وهاجمت السفينة التي كان على متنها الأمير الصغير. في لحظات قليلة من الرعب، تم اختطاف ابن السلطان ونقله إلى إحدى القلاع البحرية الحصينة التابعة للجنويين. كان هذا الحدث صادماً للغاية، فخطف ابن حاكم الدولة العثمانية لم يكن مجرد حادثة قرصنة عادية، بل كان إهانة سياسية وأزمة دبلوماسية خطيرة جداً. القراصنة كانوا يعلمون جيداً قيمة هذا الطفل الثمين، ولذلك طالبوا بفدية مالية ضخمة جداً مقابل إطلاق سراحه. وجد السلطان أورخان نفسه أمام خيار صعب جداً، فالدولة العثمانية في ذلك الوقت لم تكن تملك أسطولاً بحرياً قوياً يسمح لها بشن حرب بحرية شاملة لاستعادة الأمير بالقوة من قلاع الجنويين الحصينة. وفي تلك اللحظات العصيبة حدثت المفارقة التاريخية المدهشة.
الشخص الذي تدخل للمساعدة في إنقاذ الأمير لم يكن قائداً عثمانياً، بل الإمبراطور البيزنطي يوحنا الخامس بليولوج. والسبب في ذلك كان بسيطاً ومؤثراً في الوقت نفسه، فالأمير خليل كان حفيد عامه يوحنا السادس من جهة الأم، كما أن زوجة يوحنا الخامس الأميرة هيلانة هي أخت ثيودورا والدة الأمير خليل. تدخل الإمبراطور البيزنطي في المفاوضات الشاقة مع القراصنة، وتحولت عملية الإنقاذ إلى أزمة دبلوماسية حقيقية بين ثلاث قوى: العثمانيون والبيزنطيون والجنويون. وبعد مفاوضات طويلة ومضنية، تم الاتفاق على دفع فدية كبيرة جدا. أراد الإمبراطور يوحنا الخامس بليولوج الذي تولى العرش بعد خلع عامه يوحنا السادس أن يضمن الصلح مع العثمانيين وتجديد التحالف معهم، ولذلك قام بدفع كامل الفدية للقراصنة من خزائنه الخاصة مقابل إطلاق سراح الأمير خليل بن أورخان. بعد عودة الأمير خليل سالماً، تم تحويل عملية الإنقاذ إلى صفقة سياسية أكبر، حيث تم تزويجه وهو في سن 15 من الأميرة إيرين ابنة الإمبراطور يوحنا الخامس نفسه. والأكثر غرابة في هذا الزواج أن والدة العروس هي خالة العريس، مما يعني أن الزواج تم داخل العائلة الإمبراطورية البيزنطية نفسها لتعزيز الروابط السياسية. بهذه الخطوة تحولت حادثة خطف طفل إلى تحالف سياسي جديد ومتين بين الإمبراطوريتين. قد يظن البعض أن قصة الأمير انتهت بعودته وزواجه، لكن النهاية كانت مختلفة تماماً ومأساوية إلى أبعد الحدود. ففي عام 1362 للميلاد توفي السلطان أورخان غازي، وترك خلفه 3 أبناء، أكبرهم الأمير مراد ابن نيلوفر خاتون الذي كان ولي العهد، والأمير إبراهيم باشا ابن أسبورغا خاتون الذي كان والده قد ولاه إدارة سنجق إسكي شهر وقراج حصار منذ عام 1339، وأصغرهم الأمير خليل شهزادة ابن ثيودورا خاتون. تولى السلطان مراد الأول الحكم، وهنا بدأت رياح الصراع تعصف بالأخوة، وهي صراعات كانت قاسية جدا في التاريخ العثماني المبكر. فبعد وفاة السلطان أورخان، قررت زوجته ثيودورا والدة خليل العودة إلى القسطنطينية لتكمل حياتها هناك. لكن السلطان مراد رفض ذهاب أخيه خليل معها، وقام بأسره خوفا من طموحاته السياسية المدعومة من بيزنطة. وعندما علم أخوهما إبراهيم باشا بهذا الخبر وهو في سنجقة، ذهب فورا إلى بورصة لمحاولة حل المشكلة وديا. طلب إبراهيم باشا من السلطان مراد أن يطلق سراح أخيهما الأمير خليل وزوجته، وأن يسمح له بأخذهما معه إلى مدينة سكي شهر التي يديرها، متعهدا بضمان بقائه في الأراضي العثمانية وعدم تمرده. وافق السلطان مراد على هذا الطلب، وذهب الأخوان إلى سكي شهر. لكن الهدوء لم يدم طويلا، فبعد عدة أشهر بدأ خليل يظهر غضبه وتحريضه العلني ضد السلطان مراد، وبدأ في التواصل مع القادة والمواطنين لتأليبهم ضده. بل وذهب إلى أبعد من ذلك، حيث قام بعقد تحالفات سرية مع أخطر الإمارات التركمانية المنافسة للدولة العثمانية، وعلى رأسها إمارة قرمان التي كان حاكمها في ذلك الوقت الأمير الدماد علاء الدين علي بك الأول، الذي استغل غضب الأمير خليل للقضاء على الدولة العثمانية الصاعدة. ويقال إن الأمير خليل استطاع إقناع أخيه إبراهيم باشا بالتمرد على السلطان مراد، وحاولا معا إعلان استقلالهما عن الدولة العثمانية كإمارة مستقلة. عندما علم السلطان مراد بهذا التمرد وهذا التحالف الخطير مع إمارة قرمان، اعتبره خيانة سياسية وعسكرية كبرى لا يمكن السكوت عنها. ولأول مرة في تاريخ الدولة العثمانية، صدرت فتوى شرعية من العلماء بإعدام الإخوة لمنع الفتنة والحروب الأهلية التي قد تدمر الدولة في مهدها. اتهم الأخوان بالتواصل مع أعداء الدولة والتأمر لتمزيق وحدتها. وفي عام 1362
نفذ حكم الإعدام في الأمير خليل وهو لم يتجاوز 16 من عمره تقريباً. وهنا انتهى الصلح بين الدولتين البيزنطية والعثمانية نهائياً بمقتل الأمير خليل شهزادة، مما مهد الطريق للسلطان مراد بالزحف نحو فتوحات المدن البيزنطية. ولم تمض فترة طويلة حتى لحق به أخوه الأمير إبراهيم باشا، حيث أعدم في عام 1363 ضمن موجة إنهاء المنافسين على الحكم. كانت هذه الحادثة من أوائل الأمثلة على سياسة القضاء على المنافسين من الأمراء لمنع الحروب الأهلية والانقسامات، وهي السياسة التي ستصبح لاحقاً جزءاً مؤلماً من تاريخ العرش العثماني. قصة الأمير خليل تكشف لنا جانباً مختلفاً ومعقداً من بدايات الدولة العثمانية، قصة تجمع بين السياسة والزواج والتحالفات والقرصنة وصراع العرش المرير. أمير خطف وهو طفل، وتدخلت الإمبراطوريات لإنقاذه، ثم انتهت حياته مع أخيه ضحية للصراع على السلطة. شاركونا آراءكم في التعليقات. هل كان السلطان مراد الأول ظالماً في قراره القاسي، أم أن الأمير خليل هو من ظلم نفسه وجر أخاه معه إلى هذه النهاية المأساوية؟ أما عن ظهور الشهزادة خليل وإبراهيم باشا في المسلسل التاريخي المؤسس أورخان، فمن المتوقع ظهورهما في الموسم الثاني، حيث ستصل الأحداث إلى هذه المرحلة الزمنية المليئة بالإثارة والدراما التاريخية. شكراً لمتابعتكم، ولا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في قناتكم، قناة ثقافة قلم التعليمية والثقافية، ليوصلكم كل جديد من خفايا وأسرار التاريخ. في أمان الله.